And that's not very far. And the northern Iowa already starting to cross over. You can see those dark reds and yellows beginning to push over. That is torrential rainfall that is coming down. So again, it's probably going to be blinding for the few people, and we hope there aren't any, but for anyone that is there, your visibility is pretty much zero when you have heavy rainfall like that. We did have some lightning, but that has all gone away. I would like to point out that oftentimes... تعرفون شنو اعصار ايرما؟ هو من اسمه معروف اعصار، يعني بهذلة، يعني غضب من رب العالمين، صنفوه من الدرجة الرابعة. هذا الاعصار ظل يزحف من ولاية لولاية، هسه وصل لفلوريدا، وطلب حاكم الولاية اللي موقعها جنوب شرق الولايات المتحدة، طلب من 6,300,000 نفر اخلاء منازلهم، يعني نزوح جماعي، لان الاعصار ما يرحم وهو بالطريق عليهم. هذا الاعصار ضرب اول مرة وسط كوبا، وخلف تقريبا 25 قتيل في جزر الكاريبي. سرعة الرياح وصلت إلى 256 كيلومتر في الساعة، يعني من البصرة لبغداد يطول ساعتين. لو المصيبة أمواج البحر بلغ ارتفاعها 7 أمتار. إعصار إيرما ضرب عدة ولايات منها تكساس ولويزينا. ما نقول إلا الحمد لله الإعصار ما يوصل للمنطقة العربية، ولو اللي عندنا مكفينا. احنا ما نحتاج اعصار، كل يوم عندنا اعاصير، بس هم نقول لا، لان الله سبحانه وتعالى همينا ضامن لنا ضمه والله اللي يستر منها. الشي اللي جاي يصير ببلداننا من ظلم وقتل وتشريد باسم الدين، وكل واحد صاير براسنا الحمزه، هم يجي يوم يفر إيرما علينا. بس مو إيرما مال الامريكان هاي البسيطه، لا، إيرما مال يوم القيامه. وهم نقول الله اللي يستر، بلكي تتشفع لنا دعوات الجماعة راحوا للحج. نسيت اقولكم، هيئة الحج هالسنة مكيفة، فانكم ليش؟ نقراها بالتعليقات منكم، وسلامتكم.